صار الليل وراجع الشاب من شغله على البيت، فتح باب البيت وشاف البيت قايم قاعد، ارتعب، ركض صار ينادي حبيبتي وينك؟ سمع صوت من بعيد عم ينادي وعم يقول حبيبي أنا هون بالمطبخ. فات على المطبخ وشاف كراسي وطاولات فوق بعض، اطلع لفوق وشاف صنفورة علقانة وما عم تعرف تنزل. صار يضحك، قال لك عمري شو عم تعملي فوق؟ قالت له عم جيب الطنجرة مشان أطبخ. قال له وليش كل هالكراسي؟ قالت له خلاص ما بتعرف إني قصيرة؟ قال لها إن شاء الله بيقبرني القصير. وقرب لعندها وحملها ونزلها وقال لها منيح اللي جبت معي أكل، توقعت إنه تكون صنفورتي علقانة بالسقف. قالت له ما تتمسخر علي. قال لها لا يا عمري، أصلا الحق علي أنا، كان لازم نزل لك الأغراض قبل ما أنزل. طلعت فيه وقالت له شو جبت أكل ورجيني؟ قال لها جبت لك معكرونة مشان تطولي. قالت له لك بلا غلاصتك. قال لها تعالي بدي اقول لك شغلة. قالت له أنت بتنزل لعندي. ونزل لعندها وقال لها بتعرفي إنه أنت أحلى شي بحياتي، هيك مثل ما أنت، بكفي لما حدا بده منك شي بينزل لعندك، بكفي إنه البراءة كلها بعيونك، بكفي إنك صنفورتي وأنوثتك كلها بنعومتك، هيك بحملك وبلعب فيكي على كيفي. شو أهبل أنا أتزوج وحدة طويلة؟ أنا بدي وحدة أحتويها وخبيها بقلبي، كون إلها الأمان، تضيع بحضني، دور عليها ولاقيها بقلبي. ضحكت وقالت له إنه خجلتني حبيبي وهيك يعني خلص بكفي. نطت عليه وقالت له بحبك يا غليظ. ضحك وقال لها تعالي قلك سر. قالت له شو؟ قال لها بتعرفي إنه أنا قصدا ما نزلت الطنجرة؟ طلعت فيه هيك نظرة استغراب وقالت له إنه يعني مستقصد تعذبني لأني قصيرة؟ قال لها لا بالعكس، عملت هيك كرمال اجي وشوفك بهالمنظر، أصلا أنا بعشقك لأنك قصيرة وبحبك لأنك قصيرة، واللي بدي إياها أنت، أنت وبس. اللي بدي إياها.